من غير المعقول أن تكون في وسط الدنيا ثم فجأة تقتحم الصلاة وتريد أن تخشع. صعب. إنه لا يوجد زر تضغط عليه لتخشع فتخشع. إذا ما هو المطلوب؟ اجعل للصلاة مقدمة. وقد علمنا الله كيف نجعل بين الصلاة وبين الدنيا فاصلا يحجب عنا أثر الدنيا لكي لا ننشغل في الصلاة بهذه الدنيا. مثلا استعد مع الأذان، لا تنتظر الإقامة ثم تدخل، لا، توضأ لكل صلاة حتى لو كنت على طهارة. هذه لها فائدة، استنارة الوجه، خف الذنوب. ثم بعد ذلك هيئ نفسك بركعتين إن كان هناك وقت قراءة شيء من كتاب الله عز وجل لتتهيأ للقراءة العظمى، قراءة الصلاة التي هي ركن. وإذا دخلت في المسجد ساوي بين الصفوف واحرص على أولها، وانتبه، اللي يصلي في الصف الأول خشوعه ليس كمن يصلي في الصف الثاني، ومن يصلي في الصف الثاني خشوعه ليس كمن هو يصلي في الصف الثالث، وهكذا حتى في الصف الواحد يختلف الخشوع. فمن هو أقرب إلى الإمام يكون أفضل من الذي هو أبعد منه. وقبل أن تدخل إلى الصلاة اسأل نفسك، هناك أسئلة ألقها على نفسك. قل أنا الآن ماذا أفعل؟ من سأقابل؟ توضأت ولبست ثيابي واستقبلت القبلة، ماذا سيحدث لي بعد قليل؟ سأقابل من؟ سأكلم من؟ هذه مقدمات، هيئ نفسك لها. وهناك عبادة تسبق الوضوء، وهذه العبادة قليل من الناس ينتبه لها، إنها السواك. هذه عبادة مهجورة عند كثير من الناس. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. لاحظ، لأمرتهم، لكن لولا المشقة، حتى أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: لقد أكثرت عليكم في السواك. يقول ابن رجب: أي أكثرت حثكم عليه وترغيبكم فيه بذكر فضله. وإنسان يسأل: طيب أنا عندي الآن هذا السواك، متى أستعمله؟ تستعمله عند الوضوء، تستعمله عند الصلاة، عند قراءة القرآن، لو تغيرت رائحة الفم، مثلا لو أطال الإنسان السكوت، أو عند إرادته النوم، عند استيقاظ من النوم، إذا دخل المنزل يريد يلاقي الأهل. السواك يطيب الفم، وأنت تريد أن تلاقي الله عز وجل، يجب أن تطيب فمك للقاء الله تعالى، كما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم طيب فمه قبل أن تفيض روحه للقاء الله تعالى. عن عائشة رضي الله عنها قالت: وجع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذلك اليوم حين رجع المسجد فاضطجع في حجره، فدخل علي رجل من آل أبي بكر وفي يده سواك أخضر. قالت: فنظر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في يده فعرفت أنه يريده، فقلت: يا رسول الله أتحب أن أعطيك هذا السواك؟ فقال عليه الصلاة والسلام: نعم. قال: فأخذته فمضغته له حتى ألينه ثم أعطيته إياه فاستن به كأشد ما رأيت يستن بسواك قبله، ثم وضعه صلوات ربي وسلامه عليه. ووجدت النبي صلى الله عليه وسلم يثقل في حجري، فذهبت أنظر في وجهه فإذا بصره قد شخص وهو يقول: بل الرفيق الأعلى من الجنة. ثم مالت يده وسقطت ولحق بالرفيق الأعلى صلوات ربي وسلامه عليه. لا يصلح أن تقف بين يدي الله هكذا فجأة، لا بد من أن تمر بمراحل من التجهز والاستعدادات قبل لقاء صاحب الجلالة. وهذا الرب العظيم هو الذي حدد بنفسه كيف يكون هذا الاستعداد، وليس كل واحد يتجهز بطريقته الخاصة، لا. كثير من الناس لا يحس بطعم الوضوء ويرى أنه وسيلة للدخول إلى الصلاة، لا أكثر لا أقل. يعني لأنه لا يمكنني أن أصلي إلا عندما أتوضأ، فإذا لا بد أن أتوضأ. لا، خسارة والله. كل يوم نتوضأ بلا مشاعر؟ لا بد أن نعرف معاني الوضوء وأسراره. أول شيء يمكنك أن تغيره في وضوئك هو مقدار الثواب والأجر في وضوئك. فإن قلت لي ماذا عسى أن أفعل؟ أنا آتي بجميع أركان الوضوء وأقرأ جميع الأذكار بعد الوضوء، وحتى الماء أحاول أقتصد فيه، ماذا عسى أن أفعل أكثر من هذا؟ نقول: أحسنت، ولكن كل هذا من عمل الجسد. هناك أمر مهم للغاية، وهي النية ومشاعر القلب. يقول ابن القيم: صحيح النية مع عمله القليل يقطع من المسافات أضعاف ما يقطعه الخالي من النية، حتى مع تعبه الكثير. حتى المبارك يقول كلمة جميلة، يقول: رب عمل صغير تكثره النية، ورب عمل كبير تصغره النية. إذا ما هو المطلوب؟ أولا اسأل نفسك، أنت عندما تذهب للوضوء ماذا تنوي؟ أنوي أني أذهب أتوضأ لكي يصلي. نقول هذا الذي تفعله هو الذي يفعله أغلب الناس،
ينوون فقط استباحة الصلاة، أي أنه يستطيع أن يصلي، ولكنك تستطيع أن تنوي نيات أكثر بكثير فتحصل على أجر أكبر بكثير، كما يذكر ذلك أهل العلم. إذا توضأ الرجل ونوى بالوضوء أن يستبيح الصلاة، ثم زاد على ذلك بأن نوى فوقها أنه يطيع الله تعالى لأنه أمره بالوضوء في سورة المائدة عندما قال له: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم مرافق، الآية. صاحب هذه النية أجره عند الله أكبر، نوى نية زائدة يطيع الله. أما إذا زاد عليها نية أخرى، زاد بأن يفعل وضوء اتباعا للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، استباحة الصلاة، طاعة الله، اتباع النبي عليه الصلاة والسلام، فهذا أجره أكبر وأكبر، وهكذا. إخواني أخواتي، الذكي يعرف كيف يكاثر أجره بالنيات، والوضوء هو مقدمة الدخول على الله تعالى، ولا ينبغي لأحد أن يدخل على الله إلا عندما يكون طاهرا مما لا يحبه الله. فإذا صار العبد طاهرا مما لا يحبه الملك، صح له أن يقابل الملك. إذا أراد أن يلاقي الله تعالى يجب أن يتطهر من ذنوبه قبل أن يدخل في الصلاة، قبل أن يدخل على ربه. طيب كيف يفعل ذلك؟ بالوضوء. نعم، الوضوء يفعل ذلك، بل ويصل بالإنسان إلى مرحلة لا يبقي عليه ولا حتى خطيئة واحدة. مرة من المرات توضأ عثمان رضي الله عنه، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم توضأ مثل وضوء هذا، ثم قال: من توضأ هكذا غفر له ما تقدم من ذنبه. يقول ابن القيم: إذا لقي العبد ربه يوم القيامة فإنه لا يؤذن له بالدخول عليه بغير طهارة من الذنوب، كما أنه أيضا لم يؤذن للعبد في الدنيا بالدخول على الله في الصلاة بغير طهارة. انتهى كلامه رحمه الله. تأمل إن شئت الدعاء اللي يكون بعد الوضوء، ماذا فيه؟ اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. إذن الوضوء تطهير والصلاة تطيب، ولهذا يوضع الحلي والذهب على جسد المؤمن في الجنة على المواضع التي تم تطهيرها من أعضاء الوضوء. قال صلى الله عليه وآله وسلم: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. هذه النيات والاستشعارات هذه تجعل وضوءك مختلف، يعني يختلف عن وضوء غيرك، أكثر أجرا، بحسب تفاضل أعمال القلوب تحصل كثرة الثواب عند الله تعالى، لا بمجرد أعمال الجوارح. فإذا بدأت تتوضأ تأمل كأن الذنوب تخرج مع الماء، كأنك ترى سوادها بعينك وأنت تتوضأ، يفارقك إلى غير رجعة، وأنت تحسن الظن بربك سبحانه وتعالى أنه سيغفرها راجيا رحمته. فإذا صار العبد متطهرا مما لا يحبه الملك، صح له أن يقابل الملك. يجوز للإنسان في الوضوء أن يمسح على ما يلبسه على قدميه رخصة من الله عز وجل، فيجوز أن يمسح على الجورب والخف، أيضا الحذاء إذا كان ملتفا حول القدم، ولا يشترط أن يغطي الجورب الكعب أو أن يكون غير مخروق ولا شفاف، بل حتى لو كان الجورب لا يغطي الكعب مثل حتى الجوارب الرياضية القصيرة هذه، أو مخروقة من كثرة الاستعمال، أو شفافا حتى كالجوارب الصيفية، كله يجوز المسح عليه. يقول سفيان الثوري: امسح عليها ما تعلقت به رجلك. وهل كانت خفاف المهاجرين والأنصار إلا مخرقة مشققة مرقعة؟ ولكن هذه رخصة لها شروط. أولا، يجب أن يكون لابسا للخفين على طهارة، لقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم للمغيرة بن شعبة: دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، والحديث رواه البخاري ومسلم. أيضا أن يكون المسح في وقت المحدد للمسح، وهو يوم وليلة للمقيم يعني تقريبا 24 ساعة، و3 أيام بلياليها للمسافر يعني 72 ساعة. وهذا لحديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: جعل النبي صلى الله عليه وسلم للمقيم يوما وليلة وللمسافر 3 أيام ولياليهن. هل الأفضل أن يمسح على الخف أم يغسل قدمه؟ سؤال: أفضل أن أغسل أم أن أمسح؟ نقول: إذا كان الإنسان لابسا للخف الأفضل أن يمسح ولا يخلع، لا يقول لا هذه رخصة لا أريدها أريد أن أخذ بالعزيمة، لا، خذ الرخصة، الله يحب أن تؤتى رخصه. وإن كان الإنسان غير لابس الخف فالأفضل الغسل ولا يتعمد أن يلبس، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما كان لابسا له مسح وإلا غسل، فكذلك. هذا فضل من الله علينا أن نستشعر أننا نمسح لأجله كما أننا نغسل لأجله. فإذا أتتك الرخصة من الله تعالى فاستعملها، الله تعالى يحب أن تؤتى رخصه كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم.
واجعل في نفسك أنك تفعل ذلك اقتداء برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هو صلوات ربي وسلامه عليه أفضل من توضأ وقد مسح على خفيه. ولكن يطرأ سؤال: متى يبدأ حساب المدة في المسح؟ يعني متى من وضوئي ولا من لبسي للخف؟ لا، يبدأ من أول مسحة بعد انتقاض الوضوء. فإذا أنا مثلا انتقض وضوئي فمسحت، لبست الخف على طهارة، فانتقض وضوئي ثم مسحت أول مسحة الساعة 5 عصرا يوم السبت، فإنه يجوز لي أن أستمر أمسح حتى الساعة 5 عصرا من يوم الأحد اليوم اللي بعده. بعض الناس يوقت الجورب بالصلوات، يعني بحسب الصلوات. لا، الصحيح أن توقت بالوقت بغض النظر عن الصلوات. طيب لو نزع جوربه وقد مسح عليه، هل ينتقض وضوءه؟ يعني مثلا لو أنه مسح على جوربيه ثم دخل المسجد فوجده حارا، نزع الجورب يريد أن يصلي، فهل وضوءه صحيح؟ نعم، وضوءه صحيح ولا ينتقض، لأنه يوافق فعل علي بن أبي طالب رضي الله عنه، حيث أنه نزع الممسوح ثم صلى ولم يتوضأ ولم يغسل قدميه ولا شيء. كما لو أنه توضأ ومسح على رأسه ثم حلق رأسه بعد ذلك، هل الوضوء ينتقض؟ كذلك هنا. طيب لو انتهت مدة المسح ولكن الوضوء لم ينتقض، يعني انتهت 24 ساعة بالنسبة حق المقيم وهو على طهارة، فهل يصح له أن يصلي أم يلزمه أن يعيد الوضوء أو على الأقل يغسل قدميه لأن مدة المسح انتهت؟ الصحيح أنه لا يلزمه شيء من ذلك، لا يتوضأ ولا يغسل قدميه، بل يصلي ولو انتهت المدة ما دام هو على طهارته لم ينتقض وضوءه بناقض، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقت المسح ولم يوقت للطهارة. طيب هناك مسألة: لو أن إنسانا بسبب البرد أو غيره لبس جوربين اثنين فمسح على خف ثم لبس فوقه خفا آخر أو جوربا آخر أو لبس فوقه حذاء، فهل له أن يمسح الحذاء؟ الجواب نعم، يجوز أن يمسح عليه، ولكن بشرط أن التوقيت يبتدئ وينتهي على الجورب اللي يكون أول مسحة كانت عليه بغض النظر عن الملبوسات الأخرى. وشرط آخر: يجوز له أن يمسح على الأعلى إذا كان قد أدخله وهو على طهارة أيضا. أخواني أخواتي، الله عز وجل قال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. إن هذا علم شرعي إذا تعلمه الإنسان عرف كيف يعبد الله على بصيرة، وإذا كان الإنسان أعلم فهو عند الله عز وجل أحب. فعلى الإنسان أن يتدبر وأن يعرف ماذا يفعل في عباداته، وهل هو يتقرب إلى ربه أم أنه يفعلها عن غير علم. هذه بعض الأمور وبعض المسائل التي أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يفقهنا فيها في أمر ديننا ويتقبلها منا جميعا إن شاء الله.